السلامي قال يا أهل الخير دلوني على الصواب. سافر أولادي وخلوا المزرعة والثانية مقرونة، واللي ما يسمع كلام أبوه ما يجيب فايدة. ونسي مهنة الأجداد وأصبح عندهم حرات تحرث المزرعة، ولكن المشاكل من صدامها وصرمناها. وقالوا يا معلم جيب لنا دياسة، والخسارة ما علينا منك، سلم من دراهمك ونحل احتجناك في الصيفية جينا لك مسلم. ثم رحبنا بهم، والكور جو في البيت في مزراج، فبقوا على كاسب الكورة وخلوها مخلط، وهبينا في الصحن عايشون وكل جاب ملعقة. قلت يا تطليع، قلت هذا الزاد من حب المزارع ربنا يسقيها، والسمن خذناها من هذا البقير اللي ترونها. قالوا ما نبغيه يا شيبة ولا نقعد معك في الدير، بكره بنرحل عن المنزل ونرجع لا بيوتنا، ما لقينا عندكم راحة ولا شي ملعب الا الكورة والغنم، والله ما نرعاه والعالم مخيل. وندح ثور في المنزل وصاح صوت زرزر. قلت هذا الثور ثورة بختي أولادي ونحرث به بلادنا. قالوا ما نبغى البلاد، ارحل خذ ثورك معك في الوادي. ما دريت أننا خسرنا والبيوت أيضا مسلحة. قلت هات الضمت والمجلب وهات اللوم، واقبلوني بالمسامحة المناكب يحملونها. قلت ما هذا الطلب يا ناس ردوها مكانها. وشرحت أحرث بثيراني وجاي حملت السيارة. قلت وش تبغون؟ قالوا أنا أتفرج في المسابقة، مسابقة الثيران. قلت وش تبغون؟ قال أتفرج في المسابقة. قلت هذه صنعة الرحمن يا ولدي ويا حباني. قالوا وقفها نصورها وتبقى من تراثنا. والمرة لا صابها خدش من المكياج، قالت قرب السيارة. واستبقنا عند باب البيت كودنا نشيلها، وفزعنا كلنا يا صاحبي نطلب لها نقالة، وانقطع ظهر احسب ان الموت جاها بطريقه. والطبيب ارتاح يوم شاف الدم من خدها سيارة، وقعد يوم يضمدها ويجمع فيها لفايف. ورجعنا البيت وامها جايه تزورها وندعيناها نسمع صوتها، قالت معين. وقعدنا عام كامل كل يوم في مراجعه. وانطلبت الفزعه قالت عمتي لابد من خدام تكنس المنزل وتشتري المريضه لا فراشة من يحنيها ويمشط راسها ويقرب المكياج. ما دريت ان ابنتي كودن تعافت من جروحها. انظر الجيران مرتاحين وما هي معذب، وتعبتني طول هذا المد يا الخير وانا صابر، وامرت انا من الفتنه وهي دايم بعافيه. يا الله تهديها وتصلح بالها يا خالقي معبودي عد ما ناضت بروق الفيحة من الشمال ويا